شارع 60. تعرفون شنو حي الارامل؟ يعني وكر داعش. يعني الحميره اخذناها، واليوم احنا بحي الارامل. اصبح الصباح علينا. فوج الثالث ل 31 صار صوله جباره. نص الفوج كله على الساتر، وصار صوله، توكل على الله واخذنا الحي، والعدو نايم. هسه القناص قعد لقى، يعني شنو هذا؟ لقى الجيش العراقي ماسك واحتار داخل زمانه. والله ذول مو رجال، ذول اصحاب غدر. يشوفك مأمن يجي يغدرك، بس مو مع اهل قتال ومواجهه. اكو واحد ينام زلمه، بس مو زلمه هو. زين، والحمد لله، الحمد لله، فضل رب العالمين، انطيت جرحى اثنين. هذا البطل يرفض الاخلاء، وهسه نشوفكم اصابته. وجندي ثاني برجله ايضا. انا اصريت انه لازم نخليه، وهسه ماسكين نقاطنا اللي كان ماسكها داعش. وهذا حي الارامل. احنا اليوم 11/12/2015، الحمد لله والشكر.